السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء السابع من موقع إعلان ولا سيت دانونس بوليغنايتر. الجزء السابق كان هو الجزء السادس ماشي الخامس، فقط غلط. فهذا الجزء السابع قلنا في الجزء هذا غادي نخدمو لي فورمولير ديالنا بسرعة فائقة، باش يعني ندخلو في الموضوع مباشرة، باش ندوزو يعني لاخر باش ندوزو لي باز دو دوني، باش ما نضيعوش الوقت بزاف في الديزاين. فأول حاجة غنزيد دوسي نسميه يعني يوزرز. عندي هنايا في الفيوز دوسي يوزرز، وهاد يوزرز هذا غادي نزيد فيها واحد الفيشي. شنو زدت انا؟ واش زدت سميه لوجين بوان بي اش بي. شنو زدت هذا؟ واش دوسيي ولا فيشي؟ ما عرف شنو هو كاع. سيبريميه، حيد بالك. قلنا دوسي سميه يوزرز. في يوزرز غادي نزيدو اللوجين، وغادي نزيدو الانسكريبسيون ديالنا. سميه اللي بغيتي، نسميه انا ريجستر بوان بي اش بي. دابا لي دو فيشي هما هادو هما عندي. شنو بقى لي خصني نجي نزيد الهيدر والفوتر. فغادي نجي نبدا بهاد الريجستر، فغنزيد هنايا الهيدر، نزيد الهيدر غادي نزيد من تحتو النافيغاسيون بالنسبة لداك الجومبو ترونو فما غاديش نحتاجوهم، دوك ما غاديش نحتاجوهم. غادي ونفس الشي بالنسبة للوجين. فهادوك الجومبو ترون ما عندناش نحتاجوهم هادي، غنحتاجو غير المنيو يعني، وغادي تكون عندنا الفوتر ديالنا وتكون الفورميلار في الوسط. فالفورميلار غادي نجي نشوف هاد الانسكريبسيون هادي هنايا وغادي نهزها، فغادي نخدم بها يعني باش نربحو الوقت بلا ما نضيعو الوقت. فغادي نخلي لك يعني انا غادي ندوز عليهم يعني شون باش تعرف شنو درت، شنو هما لي شون. فغنهزو هاد الكود هذا من هنايا، نهزو هاد الكود هذا من هنايا. فين عندنا شنو عندي هنايا؟ الناف، عندي هنايا الكونتينر، يعني حتى هادي تابعة للكونتينر. فين راني دابا؟ في الريجستر. فغنجي غادي معرفتش فين تزاد هادشي، فغنجي بعدا نحيد عليا الاخر باش نكبر لاباج. فالفوتر غادي نخلي الفوتر. شوفو هادي شنو عندي هنا؟ عندي الكونتينر، هادي كلاس بوتستراب. الاوفست ما بقاتش، خليوها كول ام دي 6 نعطيوها ام اكس تيري اوتو. هنا البانل ما بقاتش، ولات في بلاصتها الكارد، والكارد نعطيوها كارد بيجي لايتس باك جراوند لايتس، حيت البانل في الفيرسيون الجديدة ما بقاتش. هنا انسكريبسيون خليها انسكريبسيون. بانل هيدين ما بقاتش البانل هيدين، نديرو لها كارد هيدين. هنايا الرو، هنا هاد الاف هادي ما بقاتش. فهادشي نقدر نحيدو يعني كاع ما عندي ندير بيه، نحيد معاه حتى هادو جوج من هنا، نحيد هادو حتى هما. وغادي نجي وندفع الفورم تدخل واحد شوية لداخل باش يجي داكشي مقاد. فالفورم ديالي هي هادي. فشنو عندي؟ عندي النون اللي هو النون بليس هولدر نون، عندي البرينون، عندي الايميل
ندير مودو باس، ندير الفيل اللي كيدخلها لوتيليزاتور اللي هي يعني اوبسيونيل، تقدر تدخلها تقدر متدخلهاش، لا نخليها غير. وعندي التليفون وعندي فاليدي، هادو هما يعني لي الشون ديالي. فباش نشوف الفورمولير ديالي فخصني دابا غادي نزيدو يعني اول كونترولر ديالنا، فغادي نشوفو كيفاش نتعاملو مع لي كونترولر. فباش يعني نزيد كما قلتلك يعني الفورم ديالي، فغادي نزيدو اول كونترولر ديالنا اللي غادي يكون يعني غادي يكونو فيه لي فونكسيون يعني اللي غيمكنونا باش ناجوتيو لوتيليزاتور في لاباز دوني اولا. فمازال ما غاديش ناتاكيو يعني لاجو. فدابا غنزيدو غير الكونترولر، غنزيد كونترولر سميه يوزر بوان بي اش بي. فهنايا في الكونترولر يوزر بوان بي اش بي خصني نهز هادشي اللي عندي هنايا. فماشي بالضرورة تخلي ماشي بالضرورة تخلي هاد لاخر يعني هادشي اللي مكومونطي هنايا، فهادشي تقدر تحيدو كاع ما تخليهش هادشي، تخلي غير الكونترولر ديالك هكذا صافي. وهنايا غادي تعطيه السمية ضروري، حيت السمية خصها تكون نفس السمية ديال لاكلاس يوزر. والاندكس معندناش، غادي نخليو نديرو هنايا الروجيستر، فونكسيون سميتها روجيستر اللي غادي تونروجيستري لوتيليزاتور. ودابا ما غادي تونروجيستري ما والو، فدابا غادي تورتورني لنا غير اليوزرز سلاش روجيستر فقط. غادي تورتورني لنا هاد تورتورني لنا الفيو اللي زدنا، الفيو اللي زدنا اللي هي هاد يوزر روجيستر كاينه في الدوسي يوزر روجيستر. فكنشوف غير نسد هاد لي دوسي اللي ما خدامش بهم عندهم باش يبقاو مفتوحين. فدابا الا جيت انا لهنايا الا جيت درت نفس هادشي اللي عندي هنايا يوزر روجيستر، جيت لهنا درتها اونطري، فهو عطاني الفورمولير ديالي. فالفرق علاش درت انا الى عقلتي في الاجزاء في واحد الجزء السابق كنا زدنا داك بوناج تاع اكسس، فين كان ما زدناش داك بوناج تاع اكسس فخصنا دائما نديرو هكذا اندكس بوان بي اش بي سلاش يوزر سلاش فغادي تعطينا نفس الشيء، ولكن خص كان ما درناش داك البوناج تاع اكسس داك الفيشي اللي زدنا، هذا اللي زدنا هنايا اللي حيدنا به هاد الاندكس بوان بي اش بي. فخص كل مرة يعني نبغي نتكونيكتا فخص نبغي ندخل لشي باج او لا حتى في لي ليان خصنا نزيدوه، حتى في لي ليان خصنا نزيدو هاد اندكس بوان بي اش بي، وكتجي شوية يعني ما عندها حتى شي معنى. فشنو بقى لي نزيد يعني غير شوية ديال الديزاين. فحتى الفورمولير خصها واحد شوية ديال البادين، فغنعطيها بادين 3. شوف دابا فدابا هي مقادة بوطون فاليدي. نقدرو نبدلو بوطون ديفولت نديرو لو برايمري، و نزيدو واحد المارجين شوية طوب لهاد الكارد هادي باش تبعد على النافيغاسيون، على المنيو د نافيغاسيون، حيت الا شفتي هنايا لاصقة فيها. فهي دابا مقادة انسكريبسيون. نقدرو نجيو نزيدو شي اش ار هنايا فين عندي داك الهيدر اش كات هذا، نجي نزيد هنايا واحد اش 3 اش 3 اش ار. نجي ندير دابا فيزواليزي، فهي هادي. نقدرو نجيو هنايا حنا نحيدو قاع هاد الستيل هذا اللي زيدوين هذا شي قديم، نديرو واحد الامتي نعطيوه 2 تكست سنتر سونطريوه.
اكتواليزي. فدابا مزيان. فنفس هادشي غادي نزيدو في الفورمولير يعني ديال يعني في الفيشي ديال اللوجين غادي يكون عندنا نفس الفورمولير. فغادي نهز نفس الفورمولير. شوف فين وصلنا 10. مكنبغيش نطول بزاف ميجيكش الملل. فنفس الفورمولير غادي نخلي غير الايميل و المود باس في الفورمولير ديال الكونيكسيون. غنخليو غير الايميل و المود باس. فعندي هنا الايميل الباسورد صافي. هاد التليفون و هادي معندي ما ندير بيهم. هنايا غادي نبدلها و ندير كونيكسيون. خصني نمشي للكونترولر ديالي لي هو هاد يوزر هذا، نزيد فيه فونكسيون وحدة أخرى لي هي لوجين. اللي كتريتورني الفيو اللي هي لوجين. إلا جينا دابا لهنايا و درنا لوجين فكتعطيني الفورمولير ديالي اللي هي هادي. غنجي نشوف هنايا في رجعت للاندكس. فغادي نعطي لهاد الفوتر واحد المارجين باش يتسيبارا على الكونتوني اللي فوق منه. فما عطيش هنا المارجين فغادي نعطيه واحد الامتي كات يعني مارجين توب 4. فهادو كلهم دي كلاس ديال بوتستراب. معرفتش واش تزاد ولا متزادش. anyway قلنا نرجعو لداك users سلاش لوجين users سلاش لوجين user واقيلا لوجين ماشي users حيت الكونترولر سميتو user. فدابا هو تسيبارا واحد شوية من هنا. فالفورمولير هي هادي. فربما نتوقفو هنايا أحسن. ولا نخليو حتى الجزء الجاي و نزيدو هاد ديبوزي مع كونتاكت. فنشوفو في الجزء القادم فين نزيدو هاد الجوج ديال لي فورمولير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.